الله كامل تكونوا بخير، تكونوا لاباس، صحتكم تكون بخير. Alors كيما شفتوا في la story اللي فاتت، j'ai décidé وين غير ندخل الجزائر ندير لكم un petit concours صغير، juste ديروا j'aime وديروا un petit commentaire، ومن هذوك les commentaires je choisis deux اللي يروحوا معايا en voyage، كلش كامل les frais تاع le voyage خالص، و على ضمانتي التحواس، l'ambiance، l'énergie positive، الضحك، تمهبي، نحي لكم vraiment على خاطركم. Si à chaque fois ندير زوج ثلاثة نديهم معايا des hôtels شابين، des endroits شابين aussi. Voilà, donc ça m'a fait plaisir اللي عجبتكم l'idée. دوك رحت لكم تشوفوا les messages تاعكم، فرحت بزاف اللي عجبتكم l'idée تاعي. انا قلت مادام الحالة النفسية تاع بزاف ناس راهي تعبانه، قلت علاش ما نحيلكمش على خاطركم و voilà وندير un truc pareil باش نفرح ليه صحاباتي.